انا راني في غابه، كنت ندير ال sport. كي كنت ندير ال sport خرجت في زوج تاع الناس مرندفين، واحدة تقرا والاخرى ما تقراش. كيما كان الحال ما هضرت معاهم ما والو، الله يسهل على كل واحد، كل واحد يديها في راسه. متهالي قعدت نجري نجري نجري، نسمع هضره عيانه، قعدت كي شغل حاقرها، انا كل شيء انا منه، هي بغات على روحها. كيما كان الحال كلاني قلبي، مشيت هضرت معاه تاع رجال، شغل نفهمها حاجة واحدة اخرى، بغى يلعبها مارق قدامها. كما كان الحال هو انوش وصغير وفرماج، زوج سقلات كنت بيد الزنطيط، ايوا شوال داركم حبيبي. وزدت هذيك البنت هضرت معاها هضره في بلاصتها، قلت لها اختي، قلت لها الانسان اللي يبغيك يجيك لداركم، ماشي يجيبك هنايا للوساخ وللجلاخ ويجيبك للغابه يخلي لك الماره. لا اختي ماشي كيما هكا. قلت لها والديك راهم دايرين فيك confiance، راكي تقري، الله يوفقك اختي، راجعي حساباتك. اولياء التلاميذ راقبوا بناتكم، راقبوا بناتكم، راقبوا بناتكم، ولا يسهل على كل واحد اخوتي. والله حشومه حشومه كاع.